السلام عليكم شباب. طبعا نحكي لكم عن المحمية وأهم المشاكل اللي تواجه مربين طيور الزينة في فصل الشتاء. طبعا هنا نحب ننوه على سر وفاة طيور الزينة في فصل الشتاء. طبعا هناك سببين رئيسيين وفاة الطيور في فصل الشتاء، هو الجو البارد وقلة التغذية. تعرفون بالشتاء شوي الليل يصير طويل، يعني من 6 العصر ل6 الصبح هذا الطير يبقى بدون تغذية إضافة للجو البارد، لذلك يموت. لذلك ضروري لأهل المحميات اللي يربون طيور الزينة في أقفاص أو محميات توفير شغلتين للطيور. هي أول شيء الإضاءة مثل هسه أنا هاي مخلي شمعة أضويها بالليل لحد 12، أعلفهن علفة نهائية وأطفيها حتى ياخذن راحتهن. والشغلة الثانية هي التدفئة، هاي المروحة ضروري بكل محمية تتوفر، الشمعة إضاءة إضافة إلى تدفئة محمية، إضافة إلى نايلون. لازم تتغطى المحمية كلها بنايلون وتترك صفحة من المحمية نايلون يعني متحرك حتى تتحكم درجة حرارة بالمحمية، يعني تعرف اكو ايام تجي حارة بهاي الفترة، فلازم شوية تفتح لهن حتى يتنفسن. واهم شيء التغذية، يعني انا ذيك الفترة هواي صارت عندها يعني ماتن من الطيور مال الزينة سواء بلابل او فناجس. اكتشفت ان الجوع كنت يعني اخر وجبة لين ساعة ب6 يظلوا ما هي يعرفون للصبح لل6 لل10 يلا قعد يلا اعطيني وجبة ثانية. والطير ما يتحمل، هذا طير صغير برد وجوع يموت. فضروري توفرون هاي الشغلتين، الضوء يعني الساعة تكون ب 12 ب 11 بالليل قبل لا تنام لازم تشعلين ضوء حتى ياكلين يظلون للصبح. ثاني شغلة هي التدفئة. شكرا لكم شباب.